لقيت اخويا عنده صوت يخبل. اليوم مشيت السيارة على سد، اخطر مكان امشيها عليه بحياتي. حتى اوصل لهاي البحيرة كان لازم امشي بالسيارة على السد، وبعدها نوصل للاشجار البلوط. شوف هاي الجهة ناشفة. بعد هنا وين هذا الحد عمار؟ هاي الجهة كلها مي. لقينا فوق شباب اكراد ضيفونا لبن. عاشت ايدك، شكرا. عافية. يعني شوف هاي شجرة ما شاء الله ايش كبرها، من الداخل فارغة. سبب اكو يحرقون داخل الشجرة يسوي سمك حتى يشوي، يعني حرامات اشجار بهالحجم. شوف هاي الثمرات بعدها، شوف هاي بالشجرة بلوط. افتح لي اياها. هذا عايزه يستوي بعد شوية ويصير جوزي، هو نفس اللي كنا نخليه على الصوبه. يعني شلون اشرح لكم ان هاي صح بيها سواد بس طيبة حيل. بهذا المكان المقطوع ولقيت اخويا عنده صوت يخبل. جنامتي تنام بينا بقوراني. صوته كلش حلو ومبين حزينة الاغنية اللي غناها، بس ولا كلمة اعرف بالكردي مع الاسف، فاللي يعرف خلي يكتب لنا كلمات الاغنية.